هل تعاني من الشخير؟ صار الموضوع كتير سهل مع الطب الصيني التقليدي. 5 نصائح بسيطة منمارسها خلال اليوم ومنتخلص من الشخير. Let's go! أسعد الله أوقاتكم، أتمنى أن تكونوا بخير وصحة وسلامة. واليوم علاج الشخير بكل بساطة بالطب الصيني، خطوات وتكات صغيرة. بالبداية راح نفعل المنطقة اللي موجودة هون بالإبهام، بالمنطقة المجاورة، و منحفهم للمنطقتين ببعض بأي شكل بتختاروا. مهم إنه نحفهم تقريبا شي 100 مرة قبل ما نروح للنوم. أنا قستها للقصة شي دقيقتين قبل ما ننام. هاي أول تمرين. بأول تمرين استخدمنا هذه المنطقة من اليد. التمرين الثاني رح نعتمد على الإبهام من هذه المنطقة، رح نستخدمه بفرك منطقة الأنف صعودا ونزولا. نمارس هذا التمرين أيضا تقريبا 100 مرة. أما النصيحة الثالثة أنه نحاول ما نجهد حالنا بالعمل، نحافظ على الوزن وننام على الجهة اليمنى، وهيك رح نريح الكل من شخيرنا. أصدقائي الغوالي، كنت معكم بهالملاحظات الحلوة واستقيتها من الطب الصيني. بتمنى تنال إعجابكم، واللي عم بيتابعني أول مرة معكم لبينة رحيل، حاصل على درجة الدكتوراه بالكيمياء التحليلية، خبيرة التغذية العلاجية وجمال السيدة بعد 40. شجعونا comment حلو و like و share حتى توصل هالمعلومات للكل. محبتي، وانطروني بفيديو جديد.